المنظومة التشريعية من خلال استصدار قانون المتعلق بصندوق النفقة عام 2015 والذي جاء ليضمن حق المرأة الحاضنة وأطفالها في العيش الكريم وفي كل الظروف التي تستحصي حصولها على النفقة. واستمرت عجلة الإصلاحات والتي أثمرت بصدور قانون حماية الطفل رقم 1512 المؤرخ في 15 جويلية 2015 والذي كرس حماية الطفل بالجزائر من كل مساس في حقوقه وضمن حماية اجتماعية وقضائية شاملة. Je disais aussi que grâce à la loi de 2015 qui protège la femme divorcée ayant à sa charge des enfants à travers le fonds de pension alimentaire, dont la prise en charge du dossier est confiée au juge de la famille en collaboration avec les directions de l'action sociale et de solidarité relevant de notre ministère et réparties au niveau du territoire national qui sont en nombre de 48 plus 10 directions d'action sociale de wilaya déléguées. Tout ce dispositif législatif, bien sûr, en sus de la loi de 2015, la loi 15-12 qui protège les droits de l'enfant, vont dans le sens de la protection de la famille, notamment la mère et l'enfant. كما لم يغفل المشرع الجزائري دور كبار السن وأهميتهم وصان مكانتهم الاجتماعية من خلال قانون الأسرة المنوه أعلاه، بل خصه بقانون خاص وهو قانون حماية الأشخاص المسنين رقم 1012 المؤرخ في 29 ديسمبر 2010. Même la personne âgée n'a pas été négligée par le législateur algérien, d'où la promulgation d'une loi en 2010 protégeant la personne âgée. Elle insiste sur sa protection et le droit, plutôt sa protection et sa promotion. Les personnes âgées, bien sûr, sans ressources et attaches familiales sont prises en charge aussi par le ministère de la Solidarité nationale à travers 33 foyers pour personnes âgées répartis sur le territoire national, dans lesquels sont prodigués des soins de santé, l'accompagnement psychologique, un travail de médiation auprès de leur famille d'origine. Tout ça est bien sûr assuré gratuitement. حيث وضع بصفة نهائية فيما يخص القانون الخاص بحماية الأشخاص المسنين رقم 1012 المؤرخ في 29 ديسمبر 2010 كلبنة أخرى أضيفت إلى الإنجازات التشريعية التي كرسها القانون رقم 1601 المتعلق بالتعديل الدستوري لعام 2016 حيث وضع وبصفة نهائية الحقوق موضع الصيانة والتكريس كمكتسب وطني ثابت في مشروع البناء الوطني المتجدد باعتبار الإنسان هو رأس المال الحقيقي والمجال الأنسب للاستثمار فيه، وجعل من الأسرة فضاء للحب والتعايش وتقاسم الأدوار مانحا إياها أدوات جديدة لتحمل المسؤولية الدستورية التي أوكلها لها في رعاية أفرادها. سيدات والسادة الأفاضل، إن وزارة التضامن الوطني والأسرة وقضايا المرأة وبموجب المهام المنوطة بها وضعت موضوع الأسرة ضمن دائرة الملفات الاستراتيجية التي تشتغل عليها عبر مديرية عامة للأسرة وقضايا المرأة والتلاحم الاجتماعي ومديرية خاصة بحماية الأسرة وترقيتها لما لها من ثقل وعبء المسؤولية، كون الأسرة هي الضمان الوحيد لحماية الأفراد والمسؤولة عن توفير الأسباب النفسية والعاطفية والمعيشية لمكوناتها، وهي مصدر الاستقرار ومبعث الإلهام والإبداع إذا حسن اهتمامنا ورعايتنا لها. Je disais aussi que vu l'importance du rôle de la famille dans la structuration de la société, le ministère de la Solidarité nationale de la famille et de la condition de la femme a dans son organigramme, consacré plutôt dans son organigramme, une direction générale chargée des affaires de la famille, de la femme et de la cohésion sociale, et une direction aussi dédiée à la protection de la famille et sa promotion. D'où l'importance, ce qui illustre l'importance qu'octroie le législateur algérien au rôle de la famille. ولعل قطاعنا الوزاري ومن خلال جملة من التراتيب والآليات والبرامج المدمجة بين الحماية الاجتماعية والمساعدة إلى الإدماج الاجتماعي والاقتصادي
والمرافقة الدائمة هي سمات تجلت من خلالها سياسة الدولة الاجتماعية التي دعا إليها برنامج فخامة رئيس الجمهورية. فبرنامج الأسرة المنتجة ومشاريع القرض المصغر والتراتيب الموجهة للأسر المعوزة للتكفل بأبنائها المتمدرسين لشراء لوازم الحقيبة المدرسية وملابس العيد والاستفادة من الإقامات التضامنية لأطفال الأسر المعوزة، وكذا المساعدة بالمنزل للمسنين أو لفروعهم لإبقائهم في وسطهم العائلي وترتيب الوساطة الاجتماعية والعائلية، كلها تصب في توفير الحاجيات الأساسية وتمكين الأسرة من المداخيل القارة التي تضمن لها كرامة العيش والإسهام التنمية المستدامة عبر كامل ولايات الجمهورية، وبالتالي فهي تشد على يدها لإبقاء اللحمة الأسرية قوية وتجارب الآفات والانحلال تحارب الآفات والانحلال بكل أشكاله. Toujours dans le cadre de la promotion de la famille, le ministère de la Solidarité nationale a mis à la disposition des familles en situation de précarité et les familles pauvres un dispositif de ce qu'on appelle le dispositif de la femme productive assuré par l'Agence de développement social qui consiste en l'accompagnement et la dotation des femmes vivant dans les zones rurales de moyens qui leur permettent de vivre décemment. مشاريع القرض المصغر des programmes du crédit, du microcrédit alloués aussi et pris en charge par l'Agence nationale du microcrédit. En plus des dispositifs destinés à la femme rurale, tous ces dispositifs concourent à la promotion et à la protection de la femme et de la famille en zone rurale et des femmes vivant, plutôt femmes et familles bien sûr, vivant dans la pauvreté, de surmonter bien sûr les conditions difficiles dans lesquelles elles vivent. السيدات والسادة الأفاضل، إن حماية الأسرة الجزائرية وترقيتها مهمة نبيلة يضطلع بها الجميع من مؤسسات وهيئات وأفراد، كونها الضامن الوحيد لاستمرار التلاحم الاجتماعي وتماسك نسيج وأواصر المودة بين الأفراد، وعليه فإنه من واجبنا جميعا الاستمرار على نهج فخامة رئيس الجمهورية في رسم معالي مجتمع يخلو من الأنانية والفردانية، متشبع بالقيم الأصيلة والمبادئ الإنسانية الراقية الذي يدعو إلى السلم والتصالح والوئام، وذلك من خلال التحسيس والتوعية عبر كل المنابر والمجالات والفسح الإعلامية والدينية والاجتماعية لتكريس تلك القيم في أبنائنا ليشبوا ويترعرعوا عليها. Son Excellence Monsieur le Président de la République a donné la priorité en matière de développement social à la femme productive et n'a cessé d'insister lors de ses précédents discours, surtout les discours lors de la fête de la femme, les 8 mars, sur l'importance d'accompagner et d'aider, de soutenir la femme en général et la femme qui vit en zone rurale en particulier. Et l'importance aussi s'illustre bien à travers l'une des dispositions de la Constitution algérienne aussi, qui insiste sur l'importance accordée par Monsieur le Président de la République à la famille. وفي الأخير أعلن عن الافتتاح الرسمي لهذا اللقاء التكويني أو الورشة التكوينية المنظمة من طرف الهلال الأحمر الجزائري واللجنة الدولية للصليب الأحمر، متمنية لهم النجاح والخروج بتوصيات تعمل على طبعا على أو تنعكس طبعا على طرق التكفل بالأسرة وطرق التكفل بالنواة الأساسية للمجتمع حتى يتم الأمن، حتى طبعا ينتشر الأمن والاستقرار على مستوى الأسر الجزائرية، وحتى يتسنى لها الابتعاد عن العديد من المظاهر التي لا تليق بها ولا تليق بحضارتنا وديننا وسياستنا الاجتماعية. شكرا لكم على كرم الإصغاء.